نيفين، إيلين، نيفين، إيلين، لك نيفين قومي. إيلين قومي. شو في؟ شبك شو في؟ أمك طلعت هلأ. لوين؟ وفي معها مسدس. مسدس؟ ومن وين جايبته؟ شو بدها تعمل فيه يعني؟ أبصر شو بدها تعمل. قوم البسوا فورا. استنى، لوين بدنا نروح؟ على بيت أبي. دوروا هنيك. إيلين، ماما. أمي. وين مخبيتي أمي؟ شو هو؟ مين يعني المسدس اللي بشنتايتك شفته بعيوني؟ وينه؟ مسدس عمك ورجعته. ليكو عمي عم يرقص هون. رحت على بيتهم وأعطيته لستك. وانتو ليش لاحقيني؟ نحن فكرناكي. أنا وراجعة هلأ سمعت صوت الطبل والزمر، لهيك اجيت اتفرج. بس ما عملت شي، كنت عم بتفرج لأني بحب شوف الأعراس، بحبها. وين عثمان؟ تركناه لأنه نايم. ما بينترك لحاله، امشوا قبل ما يفيق. لك شو هالعرس الحلو، كان بياخذ العقل عن جد بجنن. علي سواه على الدقل تقيل والله، مو هيك كمان؟ ايه والله تقيل. شفتي فستان كارولين قديشه تقيل وحلو؟ لا والصالة كمان. كل شيء كان من احسن لك بنتي، كل شيء. ايه والله. ولي ورموا رجلي من كتر الرقص. صحيح شفتي فستان جارتنا سنية شو شكله؟ ما كان خرج هيك عرس. اهلا وسهلا. اهلين امي. يي يا مرت عمي، اخ لو رحتي معنا كنتي انبسطتي. انبسطنا بسط ما بتصدقي قديش. ورقصنا وفقشنا كتير. شو امي؟ في شيء؟ ايه قبل شوي مرت جميلة لعندي وحكتني عن مشاكل اللي عملها علي، عمل اللي براسه هداك المغضوب. ايه ايه. جميلة تركت لك أمانة عندي. شو تركت؟ روح على الصالون بتلاقيها ناحية الراديو. قالت لي خليه يطمن لأنه ما ساوى فيه شي علي. بحمدك وبشكرك يا الله. دير بالك تقرب لهون، لأنه هاي الأراضي كلها إلي. ما رح خليك تمر من هون، ما فيك تمنعني، أنا معي مسدس وبر من وين ما بدي، بعد أحسن لك. معناها أنت ما بتعرف السهم يلي معي قديش قوي. دم دم دم. الهندي الصغير هاد كان رفيقي كتير وبحبه وبحكي له أسراري، وهو زعيم القبيلة. وهالزعيم هاد وقبيلته كانوا عايشين بعلبة ألعابي اللي أنا مخبيها تحت تختي الصغير. كنت أنا وياه نطلع على الصيد بالغابات ونتسلق الجبال ونسبح بالنهر مثل السمك، ولما يجي الليل كنت أسهر معه بالخيمة تبعه ونقضيها قصص وسير قدام النار الشاعلة. يا الله قديش كنت حس بالدفى عنده. وبالوقت يلي كان خيالنا ينعكس على الخيمة يحكي لي عن مغامراته، بس ما كنا نشرب ولا ندخن من الغليون لأنه كنا صغار ومنعرف قديش هالشي بيضر بالصحة كتير. برافو يا برافو يا بطل، برافو. يسلم لي الهندي الحلو الصغير. برافو. لك ايه تعال هون. برافو. تعا يا روح اختك. فقت وما لقيت حدا، لوين رحتوا من دوني؟ ها؟ إليكنا اجينا. إيه تعال شوف. وهلا كل الهنود الحمر والعساكر والخواريف على التخت. تعال شوف، يلا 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 تعال. تصبحوا على خير. نام نشوف يا خروفي الصغير. تصبح على خير.